يا مساء الخير ومساء العافية عليكم يا أغلى ناس بحياتي. شلونكم؟ أخباركم؟ مشتاقين. آسفة على الانقطاع وهذه الغيبة عنكم. الحقيقة كان عندي ظروف ومتعلقات. والله ما يبعدني عنكم إلا الشديد القوي، مثل ما يقولون إخواننا المصريين. يعني إن شاء الله نرجع لكم من جديد، نرجع ننشر بالقناة وأرجع أنشر لكم فيديوهات جديدة. عندي أحداث جديدة صورتها، لقطات جديدة، إن شاء الله بالأيام الجاية أمنتجها وأنزل لكم إياها. يلا يلا، اول ما يطب قولوا happy birthday to you. سنة حلوة يا مشتوق. حبايبي، أتمنى لكم سنة سعيدة إن شاء الله تتحقق بيها كل أمنياتكم. كل شخص عنده أمنية بقلبه، إن شاء الله الله يحقق له إياه بهذه السنة الجديدة. إن شاء الله تكون سنة خير وبركة وسعادة وتحقيق الأماني علينا وعليكم يا رب. لا تنسون اللي ما مشترك بالقناة أتمنى يشترك، واللي ما خلى like يخلي like ويفعل الجرس، أو إذا عجبكم الفيديو وعجبتكم قناتي خلولي like، وكملوا الفيديو للنهاية. أنا قطعت الصوت يا جماعة لأن أخاف من حقوق الطبع والنشر يعني، فكملوا وأقول لكم مع السلامة.